صباح الخير عليكم. اليوم جبت لكم une recette تاع اون بات صابلي. لا بات اللي ديروا بها كامل لي صابلي ديالكم، لي طاخت تاعكم، سواء تكون اون طاخت كبيره ولا دي بتيت طاخت انديفيدويل لي ميني كامل اللي راهم دركا. لا روسيت ديالي اني با ديفيسيل، فريمون بزاف سهله. عندكم حاجه واحده لا بات صابلي تحب تريح، تو سكي بات فاصون يحب يريح، يحب ياخذ وقته. لا بات ديالي لازم لي 300 غرام تاع لا فارين، 300 غرام تاع الفارينه. انا هاد الفارينه درت لها اون بانسي د سيل. يليق لي 150 غرام 150 غرام تاع الزبده، تكون ماشي بور فوندو، تكون هكذا اون بوماد. يليق لي 100 غرام تاع سكر غلاس، ماشي سكر كريستاليزي، سكر غلاس. يليق لي فيها حبه تاع البيض، فيها 50 غرام. يليق لي فيها شويه تاع لافاني. فوالا، انا نقدروا نخدموها غير بالبنه، انايا جو بريفير توجور نخدمها ندير بلو روبو ديالي، وخدموها بلا فوي ماشي بالفوي سورتو با. ندير لي 300 غرام تاع لا فارين ديالي، نزيد لهم لي 100 غرام تاع لو سكر، نزيد لهم لو بور ديالي، نخليهم دركا، نخليهم يتصابلاو. اللي يخدموها بيدهم خدموها غير بلي دوا ديالكم، هذا مكان. ما تخدموهاش، ما تعجنوهاش وراكم تعجنوا في المطلوع. اخدموها جوست بلو بو هكذا دي دوا ديالكم، بسوها بيان ونولي لكم. فوالا، انا العجينه ديالي هاي لك، شوفوا ولات صابلات بيان. هاوليك انا هنايا دركا نزيد لها الحبه تاع البيض. فوالا، حبه البيض، ونعاود نخليها تزيد. هي من غير فاصلين ولا برك تاع لافاني. فوالا جوست، اللي عنده لا بودغ يدير لا بودغ. فوالا، عنده لا غوس دو فاني وسي ديروا لا غوس دو فاني هكذا. ونعاود نخليها تتعجن. انا العجينه تاعي سي بون، راهي نطمت، راهي ريحه لافاني هنا دايره حاله. البلان طراي تاعي نسبودري عليه غير شويه تاع الفارينه، نحبط لاباط ديالي. لاباط تاعي كاع ما تسحقش تتعجن، هاي ليك جات خفيفه، ما تكونش يابسه، ما تكونش هاي ليك، تجي طريه مليحه. من بعد كي نخلوها تريح هاي تيبس، باسكو فيها الزبده. انا لاباط تاعي نديرها هكذا، نغلفها بان بابي فين، نخليها تريح. وهذه هذه اون بات اللي ديروا بها كامل، فريمون كامل لي غاتو تاعكم، لي طاخت تاعكم، سواء اون طاختو بوم، اون طاختو سيترون، ديروا بها لي ميني طاخت، لا طاختو شوكولا، كامل لي طاخت ديالكم. لو فون دو طاخت هذا هو، الي سوبر بون، تجي كروستيون، تجي خفيفه. العجينه ديالي راني غلفتها، دوك نخليها تريح في الريفريجيراتور واحد السويعه. هذه نقدر، وتقدروا سي نديروا نفاصونيوها في لي مول ديالنا.
ونحطوها في الريفريجيراتور كيما نحبوا. تقدروا ميم نتوما ديروها في لي مول ديالكم وتخلوها في الكونجيلاتور، خلوها في الكونجيلاتور واحد 20 مينوت ومن بعد دخلوها ديريكتومون في الفور ديالكم. الفور اللي تكونوا سخنتوه بيان سور على 180 دوغري، وطيبوها واحد 10 12 مينوت. هذه كي تكون صغيره، مي كي تكون كبيره لا كويسون تزيد شويه، وكل واحد على حساب الفور ديالو. فوالا انا سيتي لا روسيت تاع جوستا لا بات سابلي اليوم. اون بروشين فيديو ان شاء الله.